عالسلامة. شكون فيكم يعرف دولة قعدت أقل من 24 ساعة وكانت باش تتسبب في حرب بين القذافي وبورقيبة؟ اليوم باش نحكيو على الجمهورية العربية الإسلامية. في جانفي 1974 جاء معمر القذافي في زيارة لتونس وقابل الحبيب بورقيبة في جرب. نتيجة اللقاء هذا ومن غير تخطيط سابق ولا رؤية واضحة، قرر الحبيب بورقيبة رئيس تونس وقتها ومعمر القذافي رئيس ليبيا إعلان الوحدة وتأسيس دولة تضم تونس وليبيا تحت اسم الجمهورية العربية الإسلامية، وقسموا نظام الحكم بيناتهم، بورقيبة باش يكون رئيس الدولة والقذافي باش يكون نائب الرئيس ووزير الدفاع. والأحداث هذه الكل تعرفت باسم اتفاق جرب. الاتفاق هذا كان من غير حتى سند قانوني ولا دستوري، وكان من غير حتى استفتاء شعبي، لكن الضغط الكبير اللي صار على بورقيبة من رجال الدولة وعلى رأسهم الهادي نويرة اللي كان رافض الوحدة خلى بورقيبة يحس أنه متسرع ومشى وراء أحلام القذافي، والنتيجة كانت تراجع بورقيبة على الاتفاق وعلى الوحدة وتنكر الجمهورية العربية الإسلامية اللي تولدت ميتة ودخلت التاريخ كأول دولة تتأسس وتطيح في أقل من 24 ساعة. بعد تراجع بورقيبة على الوحدة، القذافي تمسك بالوثيقة وما حب يسلمها له، كان بعد وساطات ومفاوضات كبيرة، الشيء اللي خلى العلاقة بيناتهم وبين الدولتين تتعكر وتتدهور. والقذافي اتهم بورقيبة أنه دخل أوامر فرنسا اللي كانت رافضة فكرة الوحدة. الجمهورية العربية الإسلامية تأكد لنا أنه فكرة الوحدة لازم تكون ثقافة كاملة ومشروع كامل عنده أهداف واضحة وتخطيط مسبق ومحكم، مش مجرد حلمة طايشة ولا رغبة عابرة.